إلا رسول الله، إلا رسول الله، إلا رسول الله. أمثث معاني النصر من كلماتي، لأذب عن عرض الرسول بذاتي، أحمي الرسول بما ملكت منافحا، بالشعر أكتبه على الورقات. البدر يسمو في السماء بعزة، والشمس ساطعة بلا طاقات، والكلب ينبح لا يضر سماءنا، والإفك سوف يصيبكم بثبات. لا لن يغر نبينا بحديثكم، بل زاد قدرا عاليا طبقات. يفدي النبي محمدا كل الورى، هو مرسل الرحمن بالآيات. نحري بنحرك يا محمد، إنني متلهف للقائكم بمماتي. عرضي بعرضك يا نبي مليكنا، حان الوقوف لعرضكم بثباتي، حان الوقوف لعرضكم بثباتي. يا فرحة الدنيا المليئة حينما هل الحبيب وصاحب البركات. سقطت رماح الكفر عند قدومه، واستبشرت في مجده أبياتي. فلربما غصن الأراك بلينه يثني المبارز يسقط الرايات. ولربما موت الكريم مخوف للقوم إثر وفاته بهباتي، للقوم إثر وفاته بهباتي. ومؤكد سب الرسول يزيدنا حبا له ولديننا بحياتي. هذا الحصاد وزرعكم هو شوكة زادت فؤادي للنبي صلاتي. ومؤكد سب الرسول يزيدنا حبا له ولديننا بحياتي. هذا الحصاد وزرعكم هو شوكة زادت فؤادي للنبي صلاتي. فستعلمون بأننا من أمة صلت على خير الأنام بصلاتي. إلا رسول الله، إلا رسول الله، إلا رسول الله. أمست معاني النصر من كلماتي، لأذب عن عرض الرسول بذاتي، أحمي الرسول بما ملكت منافحا، بالشعر أكتبه على الورقات. البدر يسمو في السماء بعزة، والشمس ساطعة بلا طاقات، والكلب ينبح لا يضر سماءنا، والإفك سوف يصيبكم بثبات. لا لن يغر نبينا بحديثكم، بل زاد قدرا عاليا طبقات. يفدي النبي محمدا كل الورى، هو مرسل الرحمن بالآيات. نحري بنحرك يا محمد، إنني متلهف للقائكم بمماتي. عرضي بعرضك يا نبي مليكنا، حان الوقوف لعرضكم بثباتي، حان الوقوف لعرضكم بثباتي. يا فرحة الدنيا المليئة حينما هل الحبيب وصاحب البركات. سقطت رماح الكفر عند قدومه، واستبشرت في مجده أبياتي. فلربما غصن الأراك بلينه يثني المبارز.